هاي، ازيك؟ عاملة ايه؟ هاي، انا كويسه. ايه الاخبار؟ كله تمام الحمد لله. ممكن اسألك كام سؤال؟ اه طبعا، شو. ايه اللي خلاكي النهاردة تختاري ايكيا تشوب؟ بصراحه بحب شوبينج في ايكيا علشان هو عنده سمارت سولوشن دايما بتبقى مش موجوده في اي حته. طريقه الديستريبيوشن وعرض البرودكتس بتاعته بتبقى سهل ان انا اوصل لها. برضو اسعاره تعتبر يعني ريزنبل. يعني افوردبل شويه. طيب، النهاردة جاية تعملي شوبينج لحاجة معينة ولا جاية بس تتفرجي او كده؟ بصراحه عندي حاجات في المطبخ يوتنسلز كده ناقصه. اوريكم جبت ايه. شور، يا ريت. المصفى بتاعتي كانت سادت فجبت مصفى. جبت كاتنج بورد خشب عشان اللي عندي بلاستيك. فاينلي جبت مبشره في البيت. فجبت مبشره. بقالي 5 سنين بقول عايزه اجيب مبشره ومش بجيب، ولقيت الكينكس ده شكله كيوت. لا، شكلها حلو فعلا. ولاقي على بيتي فاشتريته. كوستر دي برضه انا عندي زيها بس اتبهدلت. دي ريبليسمنت ليها يعني. Thank you so much، My يعني pleasure. Good انك luck. اديتينا شوية من وقتك. Thank you so much. Good luck ان شاء الله.